السلام عليكم الشباب، هنيئا المنتخب الوطني الاقل من 20 سنه، الاشبال اللي كانوا اسود الصراحه، اسود بمعنى الكلمه. ربحوا المنتخب الامريكي ب3-1، نتيجة اللي انا ما كنتش زعما واخا كنت متفائل ولكن ما كنتش ناوي زعما تكون هذه النتيجة وهذا الاداء، تبارك الله ما شاء الله عليهم. نزيدكم واحد النقطة مهمه، هو هذا المدرب هذا اللي كتشوفوا راه مدرب ناضي، اللي تفرج في الماتش غادي يعرف علاش كيفاش خلى المنتخب الامريكي يعني بعثر الاوراق ديالو يتخربق في الماتش، ما لقاوش الحلول، ما لقاوش يعني واحد الطريقة فنية تكتيكية رائعة جدا. ونزيدكم المنتخب الامريكي اللي وصل للربع يعني بعد انتصار على المنتخب الايطالي ب3-0، والشيء هذا كيبين لنا باللي المنتخب الامريكي هجوميا قوي جدا، ولكن فاش وصل المنتخب المغربي تبلوكا، اداء ممتاز جدا. وزيد على داك الشيء تكتيك ديال المدرب ما شاء الله عليه. هنيئا للمنتخب وهنيئا لنا بهذا المنتخب اللي عنده مستقبل كبير ان شاء الله. نتشوفوا في الماتش الجاي، تهلاو.